السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا باحسن حال. كما شفتوا في العنوان، ان شاء الله هذا الفيديو غنهضر لكم على الناس اللي عندهم الاعراض ديال حريقه الراس، سعال، ضيق في الصدر، وحتى ارتفاع درجات الحراره. شنو ممكن ناخذه من غير الوصفات الطبيعيه اللي ممكن ان شاء الله نعاود نديرهم في شي فيديو اخر، ولكن الاولويات اللي خصو يكونوا عندكم للناس اللي عندهم الاعراض في هذا الوقت هذه، واللي ما عندهمش الاعراض هو هذا الشيء ممكن يكون عندك في الدار كوقايه وبلا ما تزحموا في لي فارماسي وداكشي. المهم كاينين مكملات غذائيه بالدرجه الاولى، وكاينين شي حوايج اللي تيكونوا كاين في لا فارماسي هما عندي هنايا، ولكن دابا كيكون عليهم الزحام بزاف. خصنا نفكروا باش ممكن نعوضوهم. انا ممكن نعاود لكم التجربه ديالي كيفاش وقع ليا. كانوا جاوني الاعراض هادشي في هاد الايامات الحمد لله ما عندي والو، ولكن قبل كيما نقول لكم داك العام تقريبا، المهم تا داز الحجر وبداو الناس كيخرجوا، وتصابينا الحمد لله. ولكن الامور دازت على احسن ما يرام، الحمد لله الحمد لله، ما وقع لينا والو، وحتى دازت بسلام. انا نقول لكم شنو الحاجه اللي خلاتها عندي تدوز بسلام. اول حاجه هو انني كنت وجدت شنو ممكن ناخذ قبل اصلا ما تجيني الحاله. كنت انا كنوجد المناعه ديالتي باش الا جاني مشات جاني الفيروس يلقاني واجده. شنو كنت كناخذ هذا بروبوليس، ها ان شاء الله يبان لكم. بروبوليس هذا كاين 500 ملغ، وكاين ديال 1000 ملغ، وكاين تا شحال، كاين واحد اخر هذا 250 ملغ. هذا ديال ولدي الصغير كنعطيه ليه مره. هذا 500 ملغ. ممكن تاخدي حتى 1000 ملغ، يعني ممكن تاخدي 1 غرام مثلا الا بغيتي. هذا كنت كناخدو، ولكن حيت انا ما كانوش عندي الاعراض كنت كناخد 2 المرات في السيمانه 3. المهم كنت كنوجد شنو كنت كناخد عاوتاني. كنت اصلا كناخد الزنق اصلا، معدن. كنت كناخدو زعما من المعادن، كنت كناخدو ديك الساعه. هو كيرفع المناعه، ولكن انا اصلا كنت واحد الوقيته كنت درت تحليله، كنت درتها ولقيت عندي نقص فيه شويه. كنت درتها مثلا، كنت درتها على قبل الشعر، وداكشي لقيتها ناقصه كنبقى عندي في الدار. في الوقيته فاش كورونا كدور انا رجعت كناخدو باش ما يكونش عندي نقص فيه. كنت كناخد الزنق. اللي بغيت نقول لكم اللي مثلا ممكن لانه يمشي يوجد ويدير تحاليل قبل، واخا ما عندوش الاعراض، يديرهم باش يشوف الجسم ديالو شنو ناقصه. الا كنتي عارفه شنو ناقصك في الفيتامين وفي المعادن، وكنتي موجده المناعه ديالك، غادي تدوز لك بسلام. اما الا كانوا عندك شي حوايج، كانوا عندك ناقصين، كان ناقص عندك الحديد، غادي تمررتي في كورونا. كان ناقص عندك الفيتامين دي، غتاكلي الدق بالمعقول، فعظامك صداع الرجلين وتالظهر، كيكون الصداع ديال المفاصل كاملين الا كان عندك نقص في الحديد حتى هو. الشاهد عندنا هو انني كنت كناخذ الزنك، كنت كناخذ هذا البروبوليس، كنت كناخذ لا جيلي رويال، نسيت ما حطيتهاش. لا جيلي رويال حتى هي من منتوجات ديال النحل، حتى هي كتخاد. لا جيلي رويال هي الماده اللي كتاكل ديك ملكه النحل. انت فاش كتاخديها هي كتطلع المناعه، وهذا البروبوليس هذا كيقتل، ما كيخليش الفيروسات تتكاثر لك في الجسم ديالك، وكيطلع حتى هو المناعه بالضروره. يعني الى حارب لك الفيروسات وداكشي، يعني حتى هو تيطلع المناعه. المهم ها عندكم هذا ولا جيلي رويال، كنت كناخذهم بلا ما يكونوا عندي الاعراض، كنت كنوجد راسي. كنت واخده الفيتامين دي، دوك اللي كيتباعوا هكا في لا فارماسي. دابا الا كانوا عندكم الاعراض مشيتو عند الطبيب كيخرج لكم هادوك ديال الفيتامين دي، كتاخدي وحده كل 15 يوم. هادشي اللي كاين في التريتمون. انا كنت كناخدهم قبل ما يكون عندي الاعراض. ملي كملتهم خفت لي يطيح ليا الفيتامين دي عاوتاني. كنت كناخد هذا
زيت كبد الحوت هذا غني بالفيتامين دي، وهو حلال، كاتبين عليه حلال زعما على قبل الجيلاتين اللي فيه. كنت كناخدو يعني الفيتامين دي ما كانش عندي مشكل. بغيت نقول لكم ما خاصش يكون عندكم مشكل في الفيتامين دي، وما خاصش يكون عندكم مشكل في الزنك، وما خاصش يكون عندكم مشكل حتى في الحديد. يعني الا شي واحد ممكن اللي يدير مثلا يدير تحليله ويشوف هادشي كله فين واصل عنده قبل. اصلا راه كورونا كدور، زعما الوباء كيدور، اي واحد ممكن يقي زعما يتصاب به. يعني خصنا نوجدو ريوسنا، ماشي نبقاو نتسناو حتى يجيو الاعراض عاد نبداو نجري. هادو اللي كنت كناخد مني. وهذا خديتو حتى هو قبل، ولكن كنت مخليه ابار. هذا الفيتامين سي، هذا 500 ملغ. هو كيكتبوا لك اللي عنده مثلا مشات دار تحليله ولقى راسو بوزيتيف كيعطيوه ياخد 1 غرام، يعني 1000 ملغ. انا كانت عندي 500 هي اللي كنت لقيت فاش كنت بغيت نتقداه. خديته بلاصه ما كناخد وحده، حيت انا عندي 500 كناخد جوج. كتاخدي وحده في النهار صافي. هذا انا حاطه عندي في الدار. انا بالنسبه لي انا هادو انا هما الكنوز عندي. هو هادشي انا عندي هو الكنز، كنوجدو دائما، خصهم يكونوا عندي بزاف، خاصه قبل الشتوى والبرد وتيكونوا الفيروسات كتر. الفيتامين سي كنخليه عندي في الدار باش كيكون بحال هكا كي البرد ضربنا البرد ولا شي حاجه كناخدو. ها هو فيتامين سي، شتو ها هو. باقي عندي هذا، شحال فيها هذه؟ فيها 100 اللي فيها، يمكن هذه بحال حليتها. كناخدها هذه وقتاش ما ضربني البرد، بعيدا على المشكل كاع الوباء وكلشي كنت كناخدو. يعني انا مني جا الفيروس الحمد لله لقاني واجده. فاش مرض راجلي هو الاول، لدرجه ما بقيتش عارفه شكون اللي عاد الاخر. خليته في الدار وكنت انا عند ماما. جيت لقيته باقي شي شويه بحال هكا بدا كيفوتو الحال. انا واحد النهار، شنو نقول لكم، واحد النهار في العشيه واحد ساعتين اللي حسيت بشي شويه كي كتسخن، والباقي كان هي شي شويه كنحس بصدري هكا مزير، ولكن كنوض وكندخل الكوزينه وكنقضي اشغالي اليوميه عادي بحال ما كاين حتى حاجه وحده اللي درنا اننا ما كناش كنخرجوا على قبل باش ما نعاديوش الناس تو سامبلومون. اما اشنو زعما وقع علينا شي حاجه ولا وتمرتنا ولا شي حاجه، وحتى التحليله مشينا درناها على قبل باش نتيقنوا واش هي، لا نكونوا نمشي انا لدارنا ولا نمشيو لدار راجلي ونصدقوا نعاديو شي حد. دازت الفتره مشينا درنا التحليله هي باش نعرفوا ريوسنا راه ما كاين والو، باش نقدروا صافي نعودوا نخرجوا ونرجعوا لحياتنا العاديه. هذه رشاشه حتى هي مصايبه ولاتي بالبروبوليس، وفيها القرنفل وفيها القرفه. هذه رشاشه بحال هكا كترشيها على الحلق ديالك. هذه كنرشها لولدي الا فيه الحلاقام ولا بلاصه ما ديريكت ياخذ لونتيبيوتيك. كنجرب هذه، الا ما قدرتش عاد كنفهم على انه راه زعما عنده شي حلقم صعاب بزاف خاصهم لونتيبيوتيك. هادشي كله هو اللي كناخذ، وكنت كناخذهم حتى فاش كان شي شويه كنت واحد شويه كنحس بحلقي كنت كنرشو بلاصه ما ندير شي حاجه اخرى. المهم هادشي اللي عندي، هادشي اللي كنت كناخذ في هادو. ناقصني غير لاجيلي غويال، نسيت ما هزيتهاش. ان شاء الله شي نهار اخر ندير لكم فيديو على الزنك بوحدو، ندير لكم على البروبوليس بوحدو، ندير لكم حتى الفيتامين سي. المعلومه اللي نسيت، هذا الفيتامين سي كيتسمى الفيتامين سي كومبلكس. هذا ماشي بحال هذاك اللي كيتباع في لا فارماسي. هذاك اللي كيتباع زعما مبغيتش نضرب لكم كلشي في الزيرو الناس اللي مشاو خادوه، ولكن هذاك الفيتامين سي ماشي بيو، فيه واحد المركبات جامعينهم وعاطين لكم هي باش هو كيبري، ماشي ما كيبريش كيعاون. ولكن اللي عنده المقدره انه يشري هذا وعنده باقي الوقت، ها هو. واحسن مكمل غذائي الواحد خصو يعود ياخدو. اول حاجه كاين يا اما يكون ليكيد، هذاك هو الزوين. الحاجه المزيانه الا لقيتو مثلا بغيتو تشريو مكملات غذائيه وبغيتو تاخدو، جربوا شوفوا واش الليكيد كاين. الا ما كاينش الليكيد كتجيو لهادو لي كابسول ولا لي جولول، هادو ما احسن حاجه. عندك لي كومبريمي حتى نشوف هذا كي داير الزنك. هذا لا عايشه باقا مسدوده، هذه سالينا وحده وخليت هذه عندي. هذه
اوكي، الا كاين شي مشكل ها هي حتى هي هكا، حتى هي هكا شتيها. ها الزنق اللي كان عندي قبل ما كانش هكا، كان بحال شكل فانيدا، ولكن هذا عندي داير على هذا الشكل هذا. هذا حتى هو خديته هكا جلول. ما تمشيوش تاخدوا النصيحه من عند العطاره وداكشي ويمشي يعطيكم البروبوليس بالعربيه هو العكبر. ها هو راه شحال هضر عليه الفايد، الصراحه زوين بزاف. انا راه كنت كناخد حتى ل5 6 في النهار فاش عرفت راسي كورونا هي اللي عندي. شنو نقول لكم، صافي هادشي اللي كاين. المهم غادي نحاول ان شاء الله نحط لكم فيديو على الوصفات الطبيعيه اللي كنت كنعاون بهم، كيفاش زعما الحاجه اللي ممكن نستمشقوها تتسرح لينا الجيوب الانفيه، باش نخليو الصدر ديالنا ديما سخون ودافي، ما يكونش زعما هكا بارد، حيت الا بقى كانت فيك البروده من الداخل ما تبرايش دغيا. هذا الزنق ضروري، علاش؟ لان الزنق اصلا كيعاون في المناعه، زائد راه هذا الزنق راه هو المسؤول على حاسه الذوق والشم اللي كتمشي لكم، يعني ضروري خصو يتخاد. ان شاء الله غادي هادو هما اللي خصهم يكونوا عندكم. تحاولوا بقدر المستطاع يكونوا عندكم هاد الفيتامين سي. حاولوا تلقاو هذا فيتامين سي كومبلكس سميتو، ما كيكونش في لا فارماسي. قلبت عليه تاعيت انا الامانه نقول لكم، هاد المنتوجات كلهم خديتهم هي من جوميا. دخلوا لجوميا كتلقاو كيجيبوا لكم. ما تنزلوش الدرك كله على لي فارماسي، راه تقدروا تلقاو البديل. تقدروا تلقاو البديل في هكا في الانترنت، في لي سيت يجيبوا لكم. واللي باقي ما مريضش وعنده امكانيه انه مثلا يجيب شي حاجه من ايهرب ولا شي حاجه، راه عندهم داكشي زوين وكاليتي وثمن رخص كاع من الا خديتي من جوميا ولا الا خديتي من عند شي حد. مهم هادشي اللي كاين، وان شاء الله الله يشافي الجميع، واللي مريض الله يشافيه، واللي ما مريضش الله يحفظه، الله يحفظ لكم عائلاتكم كاملين كاملين. ونتمنى ان شاء الله تدعموني في القناه ديالي وتعطوني لي لايك وتحاولوا تبارطاجيو، الله تكون المنفعه للجميع. وانا ان شاء الله كنوعدكم غنعاود ندير فيديو دابا على وصفات طبيعيه اللي ممكن نعاونوا بهم حتى هما كيفيدوا مزيان مزيان.